استقبلوا فيصل وبسام، مباركة وخليفة. شنية لواش اللي تريديه؟ اشرب شاي وانا ضرب ملعقة، فهمت ولا؟ الا سادس بتاع الخدام، فهمت ولا؟ هذا هو البني ولا لا؟ اشرب شاي، اعطيه ليك باش اضرب، اعطيه، صح عليك خويا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وش بيك؟ اعوذ بالله الشيطان الرجيم، وش شفت؟ شيطان؟ لا، ما شفت الشيطان. انا شفت. شوف الثعلب جاي للشانتي، فشيت تعمل في الشانتي اللي هنا؟ اولا يا خليفه، انا ما جيتش للشانتي. من شكون جاي؟ جيت لك انت. لا عنديك، لا عندي توا الخدمة قبل كل شيء، عندي حيط لازمني نكمل. ابا ابا ابا، عندك حيط؟ ما اسمعني الساعه، انا ما جيتش لك انت. من شكون جاي؟ جيت على خاطر الزقوق، وش عملت لي فيه؟ ما هو قلنا شيء عاد ما سماش عسيدة. لا. حرام بدعة العسيدة. علاش حرام العسيدة؟ قلنا حرام. علاش الزقوق حرام؟ علاش؟ بدعة العسيدة. علاش اخي؟ انا قلت لك باش نطيب عسيدة زقوق ولا عسيدة حلوف اخي، علاش؟ السوس كيف كيف، كعسيدة الحلوف كعسيدة الزقوق. كيفاش؟ شنو الفرق سيدي؟ كيفاش وجه شبه بالعسيدة والحلوف؟ إيه؟ هيا سيدي، تفرجت المرة اللي فاتت فيه لكن نسينا نقري في ذيك، فهمتني ولا؟ آه. قال لك يا سيدي الزقوق وين يجي؟ الزقوق يجي في الجبل. صحاتي، والحلوف وين يسكلف؟ يتسكلف في الجبل. صحاتي، وين يرقد؟ تحت الشجرة. صحاتي، شفت كيف يرقد تحت الشجرة يعدي لها الميكروبات، فهمتني ولا؟ والزقوق دانك حرام. الزقوق حرام. حرام. بالله. حميد، داخل راسك تتلفت المقرن متاعي. ساسم. داخل راسك. ساسم. فريند قرن. شكون؟ انت المنكاب الانجليزي. اه، في بالي تسب فيه. وش بك لا، منفوخ؟ فرنت قرد بتاعه، هاي اقسم بالله. قومي ترى قوم. ها. وش بك منفوخة تقول حمص مبروك؟ خويا نفختني انت بصراحة نفختني، لو العيشة ما عادش نطوقها راني معاك. علاش؟ اسمعني. ها. من هنا فصاعدا يلزمنا نزيدوا البندق للدستور نتاع الدار نتاعنا. شنو هو البندق ذا؟ الا وهو ممنوع تجريم والتكفير زقوق. اقعد لا تبلا الكذب نتاعك، تو جاك تعرف الزقوقو عاملين عسيد عربي، فهمت ولا؟ بالزيت والزيتونة، فهمتني ولا؟ تاكلوا راس صوابعك مع السكر. بالله سامحني، كيفاش باش نطيبها لك عصيدة عربي والفرينة مقطوعة من البلاد؟ impossible الفرينة تتقطع من البلاد. كيفاش؟ هذيك l'essence نتاع الاحزاب ولا لوح. آه. فرينة تيك تيك يا بابا. وبري عاملين عصيدة عربي عايش حبي، فهمتني ولا؟ ناكلوها سميها بري. معناها العصيدة عربي حلال. إيه. والزقوق حرام. بالله معناها العصيدة طول تهلال، تحلل فيها وقت تحب وتحرر وقت تحب انت. إيه سمعيني بركة سمعيني. آه. مش خاطر الزقوق حرام، الزقوق سومو يهلك أصلا. اه، صوم الزقوق هو الحرام. اي. يا اخي مش تضرب في مليون انت، ماخذها وفقه هذا الشانتي هذا بركه 5 ملايين، انت وين تهز فيها من الفلوس؟ يا بنتي هذاك قبل الاتاوة مليون، اما تويك وليت لي 70,000، وين باش نشبهني؟ اه لا. فهمتي؟ تعرفش كيفاش؟ اي. باش نضيف بندق اخر سيدي في القوانين نتاع الدستور نتاعك. شنو هو؟ نا من هنا فصاعدا نرقد في بيت النوم وانت ترقد في بيت الصالة. ايش لهنا برك؟ لسمع هاي لسمع. كبر هالبندق هذا تنتنازلوا عليه، تعالي نعملوا حواري وطني، اقعد اللوطة. لسمع. اقعد اللوطة باش تسكر علي الباجين، شبيه؟ اوكي. تعالي كيف؟ نشري لك كرتل. نعم، ارطل واش يعمل؟ باش يعمل لي صاف وبركه. خوش بيك انت راهو، اسمعيني، راهي الجرناطه نتاعي ما تجيبليش حتى كعبتين زقوقو، فاش باش ناكلوهم؟ كعبتين زقوقو تعمليهم لنا بالله ناكلوهم في صحفه نتاع قواش. ما يكفوناش، ارطل هذاك ما يكفيناش. ما انا قداش تحب؟ اولا الساعه خاطر اختي باش تجيب بناتها وتجي. اي. ولميس باش تجيب بناتها وتجي. اي. وبنت فضال زاد باش تجيب بناتها وتجي. اي. باش تجيب حذايا خالتي. اي. باش تجيب حذايا عمتي. اي. باش تجيب حذايا يما. اي. وحتى بابا الله يرحمه باش يجيب حذايا. علاش سيادتك؟ نطيب عصيدة للمنتخب الوطني علمهم تربص غادي؟ هذاك الموجود. تعرفيش كيفاش؟ آه. شد عندك البندق الثالث. اه. شلقاتك وما لقاتك، ورينا عرضك كتافاتك وبرا روح دربوك. بلاه. ولا الترطيب. وان شاء الله لا باللازمه، ما اش خيرك كبلاش زدت باش ترقدي بعد يرقدي في الصاله ولا ترقدي حتى فوق التواليت، هذه بريح السد. N'importe quoi, espèce de scrap. روحك يا خليفه، تخير فيا ما بين الشرف والزقوقو. ايش تتخيلني تحط فيا قدام الامر الواقع؟ ماك عارفني ما باش نختار الزقوقو. حماده، عندك حق كيلو زقوقو؟ انا فا يعني. تحية لفيصل الحضيري وبسام الحمراوي.